السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع هاد ليكزيرسيس هذا. في لا فيديو اللي فات شفت معكم هاد لا بارتي هادي لا سي لا دوزيام بارتي اللي هي لا نوتاسيون اكسبونونسييل دا نومبر كومبلكس. درت معكم لا سو بارتي بتيت ا لا ديفينيسيون او نوتاسيون تاع ليكسبونونسييل، ودرت معكم هاد لي بروبريتي هادو، وفي الاخر درنا هاد لابليكاسيون هادي. في هاد الفيديو غنحاول ندير معكم هاد ليكزيرسيس هذا، وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غنحاول نبدا معكم لا دوزيام سو بارتي اللي هي بتيت بي. غادي نشوفوا لي فورميل دو موافر اي دولار وغنحاول نديروا ليها ابليكاسيون. وفي لا فيديو الاخر ان شاء الله غادي نحاول نبدا معكم في واحد لابارتي سميتها لابليكاسيون تريغونوميتريك دو نومبر كومبلكس. غادي نديروا فيها الديفلوبمون و لينياريزاسيون. نرجعوا دابا ليكزيرسيس تاعنا هو هذا. Deuxième, donc l'exercice قالوا لنا on considère les nombres complexes suivants. عطاونا petit a و le nombre complexe petit b. قالوا لنا في la question 1 montrer بأن a à la puissance 4 est un réel négatif. Donc montrons que donc on a بعدا a شنو هي a هي 2 e ولا نقدر نقرا exponentielle تاع I pi sur 4. مزيان. Donc montrons que à la puissance 4 قالوا لنا تما راه est un réel négatif، بمعنى آخر appartient ل R موان. مزيان. on a à la puissance 4 غادي نمشي نرومبلاسي ا بداكشي اللي كتساوي هي 2 او ولا نقدر غادي نقرا اكسبونونسيال بي سور 4 لو تو لا بويسونس 4. دونك دابخي لي بروبريتي تاع البويسونس غتعطينا هي 2 لا بويسونس 4 فوا او ا لا بويسونس اي بي سور 4 لو تو لا بويسونس 4. دونك 2 la puissance 4 يمكن عطاتنا هي 64. نفيريفي لا عطاتنا 16 ماشي 64 هي 16 فوا شنو. هنايا غنطبق هاد القاعدة دي a la puissance n le tout la puissance m هي a la puissance n فوا m. دوك عطاتنا هي e i pi sur 4 فوا 4. دوك غنسامبليفيو بهاد 4 غتعطينا هي 16 فوا او اي بي. مزيان. وهاد اكسبونونسيال اي بي ولا او على بويسونس اي بي راه فاين درناها شحال كتساوي هي هاد موان زان. دونك هادي راه كتساوي موان زان. دونك 6 في موان زان هي موا 16 ودي في موان زان هي موا 16. دونك هاد موان 16 راه ابارتيان ل R موان. دونك a la puissance 4 راه ابارتيان ل R موان ولا نقولو راه غيال نيجاتيف. مزيان. نمشيو ندوزو لا دوزيام كيستيون. لا دوزيام كيسيون فيها بتيت ا بتيت بي و بتيت سي. نبداو بتيت ا بحال زعما راه غنبداو بتيت سي. بتيت ا دونك قالوا لنا في بتيت ا ديتيرميني لا فورم الجبريك دو نومبر ا سور بي. دونك هنا باش نلقى لا فورم الجبريك تاع ا على بي ما يمكنش ندوز من لا فورم اكسبونونسيال. علاش؟ لان واحد الوقيته غادي نلقى كوس بي سور 12 وما غاديش نعرف شحال هي الكوست تاع بي سور 12 راه هي اللي مطلوبه في لا كيسيون بتيت سي. مزيان. دونك اش غندير؟ غادي نمشي نلقى لا فورم الجبريك تاع بتيت ا وغنحاول نلقى لا فورم الجبريك تاع بتيت بي. دونك اون ا هي شنو؟ هي 2 e à la puissance i pi sur 4.
وهذه دابري لا ديفينيسيون اللي درنا في لا فيديو اللي فات او اي تيتا. سمحوا لي نستعمل دابا هاد هي كوس. شنو هي تيتا عندي في هاد الحاله؟ راه هي بي سور 4 بلوس. ردوا البال من جات هاد البلوس حيت كاين هنا بلوس. مزيان. بلوس اي سينوس تيتا. شنو هي تيتا عندي في هاد الحاله؟ هي بي سور 4. مزيان. هي 2 هاد كوس بي سور 4 خصكم تكونوا عارفين شحال كتساوي. هي راسين 2 سور 2 بلوس اي الراسين كاري دو 2 سور 2. مزيان. دونك نقدر نخليها بحال هكا ونقدر نحاول نديفلوبي بديك 2. ندير هنا دونك هاي نحبس غير هنا. مزيان. اون ندوز عاوتاني لبي. دونك عطاونا بي هي شحال؟ حطينا هي 2 بي تيغال 2 راسين كاري دو 3. نحاول نكتب الكحل باش يبان داكشي نكمل هاد السطر. اي او ولا نقدر نقراها اكسبونونسيال بي سور 6. هادي غنعاود عاوتاني نطبق لا ديفينيسيون. دابا عندي تيتا هي بي سور 6 دونك عطاتنا هي كوس بي سور 6 بلوس اي سينوس بي سور 6. مزيان. دونك عطاتنا هي 2 الراسين تاع 3 كوس بي سور 6 راه هي الراسين 3 سور 2 بلوس اي و سينوس تاع بي سور 2 راه هو 1 دومي. مزيان. اش غندير هنايا؟ غنحاول نديفلوبي غير براسين 3. هاد 2 نخليها. مزيان. هاد 2 نخليها باش ملي ندير ا على بي نسامبليفي ب 2. دونك هاد الراسين 3 ندخلها. دونك الراسين تاع 3 في الراسين تاع 3 هي الراسين تاع 3 او كاري اللي هي 3 سور 2 بلوس اي و الراسين تاع 3 فوا 1 هي الراسين 3 سور 2. مزيان. دونك الور ا سور بي. مزيان. دونك عطاتنا هي 2 ها هي الراسين 2 بلوس اي الراسين 2 كلشي سور 2. هاد 2 هادي واحد المقام كلشي على 2. شحال بقى لنا؟ هي 3 بلوس اي الراسين تاع 3 لو 2 سور 2. غتمشي هاد 2 مع هاد 2 غتمشي هاد 2 مع هاد 2. دونك عطاتنا هي الراسين 2 بلوس اي الراسين 2 على 3 بلوس اي الراسين دو 3. شنو قالوا لنا في لا كيسيون؟ تروفي ولا مارك ديتيرميني لا فورم الجبريك. دونك اش غندير هنايا؟ غادي نحاول نضرب في لو كونجوغي تاع الدينيميناتور. دونك عطاتنا هي الراسين كاري دو 2 بلوس اي الراسين كاري دو 2 وغنحاول نضرب في لو كونجوغي تاع الدينيميناتور. شنو هو لو كونجوغي تاع هذا؟ هو 3 موان اي الراسين تاع 3. دونك ضربت في لو كونجوغي خصني نقسم عليه. مزيان. دونك هنا ان نومبر كومبلكس فوق لو كونجوغي تاعو واش كتعطينا هي الريال او كاري بلس لا بارتي ايماجينير او كاري. دونك عطاتنا هي لا بارتي ريال او كاري اللي هي 3 او كاري بلس لا بارتي ايماجينير اللي هي الراسين تاع 3 لو 2 او كاري. مزيان. هنا غنحاول نديفلوبي. دونك الراسين دو 2 في 3 هي 3 راسين دو 2. الراسين دو 2 في موان اي الراسين تاع 3 ها هي موان اي والراسين دو 2 هو الراسين تاع 3 راه هي الراسين دو 6.
مزيان. هنا 3 عطاتنا بلوس اي، الراسين دو 2 فوا 3 راه هي 3 راسين دو 2. حسبوا معايا فيكم. دونك اي فوا اي هي موان زان، اي فوا اي هي اي او كاري، اي او كاري راه هي موان زان، ومع هاد الموا عطاتنا بلوس الراسين كاري دو 2 فوا الراسين كاري تاع 3 هي الراسين كاري دو 6. مزيان. هادي غتعطينا 9 بلوس 3 اللي هي 12، هي 3 الراسين 2 بلوس الراسين كاري دو 6، وهنا عندي اي غنحاول نفاكتوريزي ب اي. دوك عطاتنا هي 3 الراسين دو 2 موان الراسين كاري دو 6. نحاول نفرق هاد الدينوميناتور. مزيان. دونك هذه هي لا فورم الجبريك. دونك ا سور بي اش كتساوي ها هي لا بارتي ريال وها هي لا بارتي ايماجينير. دونك لقيت لا فورم الجبريك. دابا غنمشي للبتيت بي. بتيت بي قالوا لنا écrire sous forme trigonométrique le nombre a sur b. غادي نمشي نرومبلاسي ا اللي هي 2 e à la puissance i pi sur 4 على b اللي هو 2 الراسين دو 3 e à la puissance i pi sur 6. دونك اول حاجه غتمشي 2 مع 2 وغادي نفاكتوريزي بديك الراسين تاع 3 عطاتنا هي 1 على الراسين كاري دو 3. مزيان. وهذه غتعطينا عندي هنا او اي تيتا على او اي تيتا بريم. دوك واش من حدا غادي نطبق، غادي نمشي نطبق هاد الرابعه لا بروبريتي 4. دابا عندي تيتا هي بي سور 4 وعندي تيتا بريم هي بي سور 6. دوك غتعطينا اي تيتا اللي هي بي سور 4 موان بي سور 6. ما درت والو، غير هنايا هاد 1 سور 3 ها هي، وهنا عندي او اي تيتا وعندي هنا او اي تيتا بريم. غادي نابليكي لا بروبريتي 4 راهي قدامكم معايا. مزيان. هادي غنوحد المقام. عطاتينا 6 بي ناقص 4 بي اللي هي 2 بي على شحال 4 في 6 اللي هي 24، وهادي راه غنختزل بجوج غتعطينا هي بي على 12. دوك غتعطينا اي بي سور 12. مزيان. هما شنو قالوا لي؟ ما قالوش لي لا فورم اكسبونونسيال، قالوا لي اكريغ سو فورم تريغونوميتريك. دوك غندير هي 1 على الراسين كاري تاع 3 وهاديك اكسبونونسيال ولا او اي تيتا. ها هي لا ديفينيسيون. دونك هي شنو هي؟ كوس بي سور 12 بلس اي سينوس بي سور 12. دونك هذه هي لا فورم تريغونوميتريك تاع ا سور بي. مزيان. دابا غنمشي لبتيت سي. بتيت سي قالوا لنا اون ديدويغ لي فالور دو كوس بي سور 12 اي سينوس بي سور 12. مزيان. دابا اش غندير؟ غنمشي ندير ليغاليتي بين لا فورم تريغونوميتريك وبين لا فورم الجبريك اللي درنا بتيت ا. دونك اون ا سور بي تيكال شنو؟ غادي نمشي نديفلوبي بهاد 1 على
الراسين كاري تاع 3 دونك غتعطينا هي 1 على الراسين كاري تاع 3 كوس بي سور 12 بلوس وغادي نديفلوبي عاوتاني غتعطينا هي اي 1 سور الراسين كاري تاع 3 سينوس بي سور 12. مزيان. دابا هادي دابري لا فورم تريغونوميتريك و دابري لا فورم الجبريك غادي نمشي نستعمل هاد. نتمنى تكون كتبان لكم في الكاميرا. دونك عطاتينا شحال هي 3 الراسين دو 2 بلوس الراسين دو 6 على 12 بلوس اي وغندير لابارتي ايماجينير. مزيان. دابا عندنا هاد جوج تاع لي نومبر كومبلكس سونتيغو ياك. اش كيعني هادشي؟ بان لابارتي ريال كتساوي لابارتي ريال و لابارتي ايماجينير كتساوي لابارتي ايماجينير. دونك هادي صافي استفدنا منها. غندير هنايا دونك قلنا الور دابا اش غنقول بان 1 سور الراسين تاع 3 كوس بي سور 12 شنو كتساوي؟ هي 3 الراسين دو 2 بلس الراسين دو 6 كلشي على 12. وهنا لابارتي ايماجينير غتعطينا هي 1 سور الراسين تاع 3 سينوس تاع بي سور 12 يتيكال شنو؟ يتيكال لابارتي ايماجينير اللي هي 3 الراسين دو 2 موان الراسين دو 6. شنو هو الفرق؟ غير هنا كاين الموا بالنسبه لابارتي ريال كاين البلس وبالنسبه لابارتي ايماجينير كاين موا. دوك عندي هنا سور راسين تاع 3 ملي غتمشي هنا غتولي برودوي غادي تولي هي الراسين تاع 3 فوا هادشي الاخر غتعطينا هي 3 الراسين كاري دو 2 بلس الراسين كاري دو 6 على نفس الطريقه غتولي هي السينوس تاع بي سور 12 هي الراسين تاع 3 فوا داكشي الاخر اللي هي 3 الراسين دو 2 موان الراسين دو 6 للتو على. هنايا غنحاول نسامبليفي هادشي مزيان. الا كان شي حاجه ما تختزل نحاول نختزلو. الور يلا حاولوا تبعوا معايا فيكم. شوفوا شنو غندير. هيا الراسين تاع 3 ها هي. دابا هاد 3 هادي واخا نمشي غير بشويه. هاديك 3 راه هي الراسين تاع 3 فوا الراسين تاع 3 فوا الراسين دو 2 وهاد الراسين دو 6 راه هي الراسين تاع 3 فوا الراسين دو 2 كلشي على 12. راه نقدر نحبس هنايا هنا غير تبعوا معايا شنو فين غنوصل في الاخر. غنوصل لشي حاجه مسامبليفي اكثر من هادشي. دونك عطينا هنا الراسين تاع 3 فوا ونعاود عاوتاني هاديك 3 راه هي الراسين تاع 3 او كاري وهاديك الراسين دو 6 راه هي الراسين تاع 3 فوا الراسين دو 2. يلا تبعوا معايا. دابا عندي هنا الراسين تاع 3 فوا الراسين تاع 3 غادي نفاكتوريزي بها. غتعطيني الراسين تاع 3 فوا الراسين تاع 3 اللي هي 3. دونك اش غيبقى؟ ما تنساوش راني فاكتوريزيت بالراسين تاع 3. دونك شحال غتبقى؟ دونك هادي مشات. دونك شحال غتبقى هنا؟ غتبقى لنا الراسين دو 6 ها هي. هادي هي الراسين دو 6 وهادي راه فاكتوريزيت بها فوا شنو؟ غتعطيني بلوس الراسين دو 2 كلشي على 12 بنفس الطريقه. هذا الراسين تاع 3 اللي كاين هنا وهذه غادي نفاكتوريزي بها غتعطينا الراسين تاع 3 فوا الراسين تاع 3 اللي هي 3. دوك اش غادي يبقى؟ غتبقى الراسين تاع 3 فوا 2
اللي هي الراسين كاري دو 6 موا الراسين كاري دو 2 كلشي على 12. دونك ولا دو ولا بار سويت شناهي 3 سور 12 راه هي 1 سور 4. دوكا عطاتنا هي الراسين دو 6 لا هنا بلوس عاوتاني الراسين دو 2 هنا شناهي 12 راه هي 3 فوا 4 غتمشي هاد 3 مع هاد 3 وغتبقى لنا غير 1 سور 4 ها هي. و ميم شوز بالنسبه للسينوس. دونك شرا عطاتنا هي الراسين دو 6 موا الراسين دو 2 سور 4. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. شوف معايا شنو غندير، غنمشي نعطي الآلة الحاسبة تحسب ليا الكوس تاع بي سور 2. دونك ها هي الكوس غير نفيريفي ها هي بي سور 2 هي الراسين كاري تاع 6 بلوس الراسين كاري تاع 2 لو تو سور 4. دابا شحال من واحد فيكم غيقول لي وشنو هو الهدف تاع هادشي ملي درناه بآلة حاسبة؟ غتكون حركتي دماغك واحد شويه. دونك احنا جاوبنا على سالينا ليكزيرسيس. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا سو بارتي بتيت بي اللي هي لي فورميل دو موابر اي دولار. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.